بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. الله أكبر. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. बड़ी बात है कारी साहब, सुभान अल्लाह। وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما مدينة. سبحان الله. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
बड़ी बात। وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث